رمضان يدخلوا علينا بالصحه والراحه وطول العمر يا ربي. اليوم راه الاول في رمضان. اليوم غنصايب معكم واحد العصير اللي كنديروه في سميتو، كنبقاو نخدموا به واحد المده. انا غنصايب معكم واحد 2 كيلو ديال الليمون مع 2 حامضات. هانتوما غتشوفوا الطريقه اللي غادي نصاوبوا باتكم. هانتوما غادي تشوفوا، تبعوا معايا. دابا غنحكوا هاد الحامضه هكا، ما نحكش الابيض ديالها عامل الفوق. ما نحكوش البيض اللي مار، نحكوا غير القشره الفوقانيه. وكيخرج لينا غير شويه، ولكن راه المنافع فيه زوينه. يا سلام المنافع اللي فيها القشره والريحه اللي فيها. هكا يكون الليمون من الماركه مزيانه. الليمون ناخذ الليمون الزوين داك تيكون حلو كليمونتين، ما ناخذوش الليمون ديال العصير، ناخذ الليمون زوين. نستمر معكم على هذا الحال. كنحاولوا ما نديروش القشره البيضاء، مره كتجينا مره. راه انا قلت تيجي كاين اللي تيقول تيجينا مر، ولكن الا درتي القشره البيضاء، الا حيدتي عين القشره الفوقانيه اكيد تيجي زوين. دابا غنديرو في الليمون تا هو مزيان. تيجي زوين اتساع في الخاطر، بغينا يجينا عصير زوين. فاش غادي كل نهار نوضو نديرو العصير هادي، نديرو حاجه اخرى، هذاك الشيء يكون موجود. العصير ديالنا غير نجبدوه ونقضيوه، كتولي الشغاله ندير لها كثير في سيدنا رمضان. بعد ما ساليت دابا الحكام، نديرو في واحد الطاسه هكا سلافه. نوريكم هادي غندير شويه ديال الملحه، غير شويه، غنشوف المعلقه قداش، غير شويه. سخون سخون يعني بحال اللي طيبناه الاتاي. ها نتوما الفار ديالو طالع كيف كتشوفوا قبالتكم. بعد ما طلق لينا حنا غادي دابا نصفيوه على هذا الشكل. نحاولوا نعصروه من داك الماء المر، غتساعدنا حتى الملحه باش تحيد لنا داك المروره منه. ما غاديش تبقى فيه تقولوا راه الملحه راه حيدات، هي كتساعدنا على المروره. غادي نحيدوا هاد دابا نعصروا هاد الحامضات بجوج اللي حيدنا لهم القشر من قبل. غادي
غادي نخويو هنايا على هذا القشر اللي درنا ليه هنا والملحه. غنزيدو عليه سكر سنيده 2 كيوس ديال العنبه، غنزيدو هنا معلقه صغيره ديال الخل، هذه صغيره بزاف فهمتي، هي معلقه هي صغيره ودرنا غير معلقه صغيره نسميها. غادي نجيبو الليمون ديالنا صافي، غادي نستمروا عليه بحال هاد الطريقه، نحاولوا ما يبقاش فيه القشر الابيض. بسم الله، ها تمشي كتيبقى ساهل. هاد النوع ديال الليمون كيسهل عليك حتى في التنقيه، كيسهل عليك. وديال العصير اللي تيكون صغير شوي كيجي صعيب باش تحيدي ليه القشره البيضاء، هذا ساهل ما تبقاش فيه، كتمشي مع القشره الاولى بلا ما تعاودي هذا كتمشي معاه. بقاو هاد الخويطات حنا كنحيدوهم هكايا. شوفوا راه كاين شي عظيمه كنحيدوهم، نجيو هكا ما طاحت لينا شي حاجه ديال الماء ديال الليمون طيح لينا هنا، نحيدو العظيمات هكا حيت هاد العظومه اللي دازو تيمروا لينا العصير ديالنا. بحال هكا صافي، تنتاكدوا من ما فيه حتى شي حاجه، نحيدو هاد الشيء الابيض كله حيد هكايا صافي، تتاكدوا ما فيه حتى حاجه. نعاود معكم واحده اخرى. اليوم راه الاول في رمضان، جانا زوين، والشتا اللهم لك الحمد، قضينا شغالنا وطلعنا للسطوحه صبنا، ما خلينا ما قضينا، والجو بارد اللهم لك الحمد، ربي تيدير اللي فيها الخير. كانت هاد الايامات الحراره، ودابا الحمد لله اليوم النهار الاول في رمضان، جات الشتيوه والجو ما نقولش لكم يا سلام، ما نحسو حتى بشي حاجه. نحيدو هاد القشيرات ديال نحيدوهم باش ما يجيوناش مره يفسدوا لينا العصير ديالنا. هكايا شوفوا مفيش، حنا غنستمروا على هذا الشيء وخليكم معنا حتى الاخير وغتشوفوا كيفاش غندير. 3 كيلو وجوج حامضات، عندي فيهم 3 لتر ديال الماء. ودابا يطرو، هذا غنقص مني نبدا ندير. الصوره اللي كتعطي لي
غادي يدوز لينا غير الماء ديالو باش ما يهبطش لينا داكشي ديال الخيوطه اللي بقى وداكشي. كيبقى نصاوب داكشي دابا. نكملوا هادشي ديال العصير، نطحن ان شاء الله ونكمل معاكم. مع الماء معلقه ديال الخل، 2 كيسان ديال ديال السكر سنيده، يجيو غزال. انا مجرباه تنديرو دائما هكا مع الوجبه ديال سيدنا رمضان، وهذا تنديرو ولا تكون عندي القناه كنت كندير هذا الشيء. بعد ما طحنا وسالينا هانتو صفيتو، ها اللي كيحيد منه يعني ديك الخيوطه وداك سميتو وداك هذا ما يبقاش فيه العصير. ها العصير ديالنا غنكرروه هنايا. شوفوا اللون كيفاش داير غزال، يجي هائل. جربوه اكيد غيعجبكم، عجربوه وغتشوفوا. نحتفظوا به هكا في القريعات، كنديروه غير في الثلاجه تحت بلا ما الحدا ديالكم دايراته. تجيو تديروا داكشي اللي غادي على حسب الاشخاص شحال. سالي عاوتاني كتمني كيسالي لك العصير كتعاودي بنفس سميتو نفس هادشي اللي درت نيت صافي. كتبقى حسن ما كل نهار عصر طحن ندير. باقا نصايب معكم عصيرات اخرين ان شاء الله يا ربي غنشاركهم معكم. بعد ما كملت العصير ديالي هذا على هذا الشكل هذا، هما 3 يطرو تيعطيونا 4 يطرو، يعني يطر تيزيد عامل سميتو عامل الليمون وداكشي. 3 يطرو ديال الماء تعطينا 4 يطرو. نتمنى يعجبكم، نتمنى تجربوه وتردوا عليا. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، نتمنى يعجبكم هذا العصير، كنتمنى تجربوه وغادي يعجبكم وغتبقاو ديما ديروه. وشكرا لكم اخوتي ومبروك على عشركم والسلام عليكم. بعد ما صايبت معكم العصير دابا غنبدا في الحريره ديالي. كل الطريقه كيفاش يدير الحريره انا غنديرها بالطريقه ديالي. ماطيش انا صايبه من قبل، راه صايبتها معكم. ندير شويه الحمص اللي تما دايره فزقاه من قبل ودايره في الفريغو. ندير هنا معلقه ديال سكينجبير، معلقه ديال خرقوم بالعرض، هنا غندير شويه القزبر مطحون حبوب
ضروري واخا تديروه ربيع خضر تديروه هو كيعطي واحد الريحه زوينه. ايوا هنايا الملحه نديرو معلقه ان شاء الله كبيره على حسب الحليله كتبغي. هذا نديرو فيها الماء كتير. غندير معكم الملون، انا ما كنديروش الطياب ولكن دابا غنديرو معكم في الحليله ضروري. وغندير معكم معلقه ديال القرفه. القرفه كتجي زوينه في الحليله. والزيت على حسب الذوق، تقريبا 3 المعالق. ندير معكم هنا معلقه ديال الابزار، ما نقويش بزاف حيت طاحنا على يدي. يجينا شحار. نزيدو مع المطيشه ديالنا تطلق. وغندير معكم هذا الربيع انا مشاركه معكم من قبل. دابا هاد العويدات اللي كنت قلت لكم غنخليهم، ها هما ديال الكرافس. كندير تنرميهم بحال هكايا حتى تنبغيو ندوروا الحليله تنجبدهم نحيدهم، كيعطيونا ديك الريحه زوينه. ما كنلوحهمش انايا دائما. ندير 2 معالق ديال الكرافس. معكم المعدنوس، كل حاجه دايره بقدها. اللي كتبغي تكثري منه كتكثري، واللي كتبغي تنقصي منه كتنقصي، يعني كتعرفي واش كديري. ماشي نيت معلقه. صافي نغسل يديا باش ما يتوسخوش ليا الميكات. بلاتي ناخذ واحد الكرات هكا. كاين اللي كيدير مع اللحم يدير العظومه. الصراحه انا ما كيعجبنيش الحليله اللي فيها اللحم، ما كيعجبنيش ناكلها، ما نقدرش ناكلها. انا كنديروها باللحم. دابا انا غنديرها تسخن هكايا، وغادي نطلق لنا المطيشه ديالي بشويه. حكيت 2 بصيلات ما خليكم معايا. غنديروها دابا تطلق بشويه، غنسد عليها. من بعد ما وجدت لنا الحليله ديالنا، هذا هو الشكل النهائي ديال الحليله ديالنا. هذه هي الحليله، جات تبارك الله غزاله. ما شهيتكم فيها، جات رائعه زوينه بزاف وغزاله كاع. شكرا لكم اخوتي.